يعني لازم نتعامل الناس بالأخلاق. بعض الناس يعني إذا شافوا إنسان منحرف أو غير مستقيم أو غير ملتزم يتعاملون معه بالجفاء، بالغلظة، بالشدة. يعني كما جاني شخص اليوم، طبعا يشتكي من بعض الناس، أنا لا أقول كل الناس، هذا بعض الناس، فئة قليلة إن شاء الله، لكن هذه الفئة نريدها أن تصحح نفسها. يعني قد يكون هو ملتحي، فيشوف واحد غير ملتحي ربما يعني يحط عليه دائرة حمراء خلاص، فتلقاه يكون غليظ معه أو جافي. لا يا أخي العزيز، يعني لابد هذا أحوج من غيره إلى أن تسعه بأخلاقك، أن تضمه إلى حضنك، أن تلين له الحديث. فلذلك لابد يكون الداعية لينا سهلا، تعلو البسمة محياه، كلمات شكرا، أحسن، بارك الله فيك، إن شاء الله، الصفح، العفو، كظم الغيظ، الصبر، التحمل. هذه لابد أن تكون موجودة في نفس الداعي إذا أراد أن يكسب الناس وأن يكون هنالك قبول للدعوة التي يدعو إليها. فلا بد أن يكون ذا خلق ويتعامل مع الناس بمنتهى الأخلاق ومنتهى القيم. الله تعالى إيش يقول؟ ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. ويقول تعالى ادفع بالتي هي أحسن سيئة، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.